الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أطهر خلق الله أجمعين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. طبتم وطاب لقاؤكم وتبوأتم من جنة الله منزلا. إذا رأى الشخص أن أحد ما يعطيه نظارة هدية علامة أنه سيكون هناك ود بينه وبين هذا الشخص الأيام القادمة في الحياة، والله عز وجل أعلى وأعلم. أما رفض هدية النظارة في المنام علامة أن صاحب الرؤيا يرفض النصيحة والمساعدة من أحد ما في الحياة، والله عز وجل أعلى وأعلم. أما إذا رأى الشخص أن هناك شخصا مجهول يهديه نظارة طبية في المنام علامة على مرض يصيب عينه الأيام القادمة، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأى الشخص عدسات طبية في المنام علامة أن باطنه خيرا من ظاهره أمام الناس، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. كذلك في بعض الأحوال رؤية العدسات الطبية علامة أن هناك شخصا يستخف بالذكاء الرائي وحكمته في الحياة، والله عز وجل أعلى وأعلم. أما رؤية العدسات الملونة مع صاحب الرؤية علامة على نفاقه في الحياة، والله أعلى وأعلم. كذلك إذا رأى صاحب الرؤية العدسات الملونة مع شخص ما علامة أنه إنسان منافق ويتلون بمعاملته أمام الناس في الحياة، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. العين السوداء في المنام علامة على دين يحدث لصاحب الرؤيا الأيام القادمة، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأى الشخص العين الزرقاء في المنام علامة على بدعة تحدث له في الدين الأيام القادمة، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأى الشخص في المنام أنه يفحص النظارة علامة أنه كان مخفي شيئا ما على الناس في الحياة، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأى الشخص أنه يعالج عينيه في المنام واستطاع أن يعالج العين علامة، والله أعلى وأعلم، على إصلاح في المال أو في بيته أو في عمله الأيام القادمة، والله عز وجل أعلى وأعلم. وإذا رأت المرأة المتزوجة أنها تلبس النظارة في بيتها ونظرت بها خيرا مما كانت تبصر علامة أنها يعني عندها بصيرة في بيتها، بتعرف تدير بيتها كويس، بتعرف تدير أمور حياتها كويس، والله عز وجل أعلى وأعلم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من قال سبحان الله وبحمده في اليوم 100 مرة حطت خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر. صحيح الإمام البخاري. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا عملت سيئة فأتبعها حسنة تمحها. الحديث صحيح عند الإمام الألباني في الجامع.